Bonjour, dans cette vidéo, on va apprendre comment réaliser le karyotype humain. Au début, on se rappelle c'est quoi une cellule haploïde et une cellule diploïde. Les cellules de notre corps, ce sont des cellules diploïdes, à l'exception des cellules sexuelles. Cela veut dire les spermatozoïdes chez les garçons et les ovules chez les filles. Une cellule diploïde, elle possède en même temps deux paires de chromosomes homologues. Cela veut dire qu'elle a un chromosome d'origine paternelle et un chromosome d'origine maternelle. يعني عندها كروموزومين واحد جاي من البابا والثاني جاي من الماما. كلمة cellule diploïde يعني دوزين. كلمة دوزين بتدل انه cette cellule est diploïde. ان يعني بدل ان سيلول ابلويد يعني مثل ما قلنا هن السيلول سبرماتوزويد والاوفول بيكون عندهم ان لو دو كروموزوم ما عندهم بير دو كروموزوم homologue. نحن كومون فيزواليزي لا كروماتين يعني الادي ان. نحن الادي ان ني با فيزيبل على نو كرمال هيك il faut utiliser des colorants. اشياء منلون فيها الادي ان. هول الكولورون يلي عم نكون عم نستعملون ils ont une affinité pour l'ADN ou bien pour les protéines qui lui sont associées, par exemple l'histone. Le plus couramment utilisé est la coloration JMZA. JMZA est association de trois colorants de base. بيعطوني هيك couleur rose violacée للchromatine en lumière. عندنا نوع تاني من الكولورون كتير مهمين هني الكولورون فلوريسون بيعطوني كولور فلوريسون. هولي permettent de visualiser spécifiquement l'ADN. إذا أنا بدي لون فراغمون محدد من الADN أنا بستعمل الكولورون فلوريسون. بعدين حتدرسون بالتكنيك دو فيش بالبيولوجي موليكولير. هؤلاء الكولورون ils s'intercalent entre les bases de la double hélice يعني بفوتوا بين الباز de la double hélice يعني مثلا par exemple بين ال A و T. هناخد exemple الكيناكرين. الموتارد de كيناكرين هو c'est un colorant fluorescent وبعد شوي حنشوف كل كولورون كيف حيخليني شوف لون الكروموزوم. أنا كيف بحضر وبعمل كاريوتيب. اول شي بريليفمون سانغين حناخد سان اكيد اون يوتيليزون اون سيرينج حنسحب الدم. بيرجع حنحط السان مثل ما شايفين ب كا حنحطه ميزون كولتور. حنحط للسيلول سانغين يلي هون نحن حناخد الليمفوسيت. بهمنا الليمفوسيت لانه سيلول نوكلييه بقلبهم في نوايو. الجلوبول روج هني ان نوكلييه بقلبهم ما في نوايو. لكن اذا النوايو نحن دارسين قبل انه بقلبه في الانفورماسيون جينيتيك تبعنا. لكن انا اذا بدي اعمل كاريوتيب لازم اخذ سيلول فيها نوايو. فهون الليمفوسيت حطينا لهم ميتوجين. ميتوجين هي سوبستانس حتخلي كي فافوريز لا ميتوز يعني ديفيزيون سيلولير. دون سو كا الميتوجين بيستعملوه بالعادي هو الفيتو هيماتوغلوتينين. اوكي منحطها ميزون كولتور بور 72 heures. بيرجع on ajoute du colchicine. الكولشيسين هو بوازون سام. هذا البوازون va bloquer la division cellulaire en métaphase. حندرس مع بعض les étapes de la division cellulaire. بعدين حنعمل شوك هيبوتونيك كمان هلا حنشوفها بالفيجور للشوك هيبوتونيك. وبيرجع حنعمل لها étalement sur la lame. بيرجع حنعمل لها كولوراسيون. فيني اعمل لها كولوراسيون جيمزا لشوف البوند ار. ام تريتمون بانزيم اسمه تريبسين لاعمل كولوراسيون بور فيزواليزي البوند جي. وبعدين اون اوبسيرف او ميكروسكوب وبنرجع حناخد فوتو لهيدي الاوبسيرفاسيون. وبيرجع حنعمل كلاسمون للكروموزوم. حنرجع نقطع هلا على الايتابيت شوي شوي مع بعض. اوكي لكن نحن بنعمل الكاريوتيب دي ليمفوسيت لانه نحن عندنا ليمفوسيت كتير بقلب جسمنا. اول شيء حنعمل بريليفون دو سون. حنحط سور ان توب ايباريني يعني زي يديلنا انتي كواغولون لما يعمل كواغولاسيون الدم. اوكي بيرجع حنحطه ميزون كولتور. قلت لكم ديجا حنحط له ميتوجين اسمه فيتو هيماغلوتينين. سي ان بروتيين
qui reconnaît les récepteurs sur les lymphocytes et elle stimule la multiplication des lymphocytes. فحيصير في عندي انا باخد quelques lymphocytes بعد 72 heures حيصير عندي une quantité importante de lymphocytes. بيرجع l'ajout du colchicine يلي هو substance qui permet de couper le fuseau chromatique اللي حندرسه بالديفيزيون سيلولير وحيصير في عندي بلوكاج للديفيزيون وميتافاز. بعدين حنعمل شوك ايبوتونيك. شوك ايبوتونيك طلعوا معي بالصورة. شوك ايبوتونيك بحطه بميليو فيه كتير ملح فبفوت المي على قلب السلول فهيدي السلول بتنفجر السكلات فبصير في عندي ليبراسيون للكروموزوم. اوكي يعني الممبران نوكليير بيفقع. بعدين حاعمل فيكساسيون فيني استعمل ايثانول ميثانول كلوروفورم لامنع الليز سبونتاني للسلول لامنع انه هيدي السلول ما يصير في لها ديستركسيون لحافظ عليها يعني ولحافظ على الادي ان الموجود عندي لانه انتم بتعرفوا انه السلول هي فراجيل ومحتمل انه يصير في ليز ديستركسيون لها فانا لحافظ عليها بزيد لها ايثانول ميثانول كلوروفورم. برجع بعمل لها ايتالمون على اللام وبعمل لها اوبسيرفاسيون على الميكروسكوب. برجع بستعمل يا شباب كولوراسيون جيمزا ورياليزاسيون دي بوند. انا قبل فيني اعمل ماركاج للكروموزوم بثلاث طرق. فيني اعمل ماركاج بار بوند، فيني بوند ار في عندي 400 ل 500 بوند، وعندي البوند جي، البوند كيو بستعمل كولورون فلوريسون، البوند سي هو بور فيزواليزي السنترومير، والبوند تي للتيلومير. التيلومير هن البارتي هن الاكستريميتي للكروموزوم. فيني اعمل كمان ماركاج ا اوت ريزوليوشن ليكو عم شوف 500 ل 800 بوند فبيساعدني للكلاسمون اكثر للكروموزوم. وعندي التكنيك فيش يلي بعمل فيزواليزاسيون لبوند امجان سبيسيفيك. اوكي لكن انا كتير مهم بعد الايتالمون اعمل كولوراسيون جيمزا ورياليزاسيون دي بوند فبقدر شوف الكروموزوم عم شوف عليه بوند. لا كل كولوراسيون جيمزا قلت لكم مش تعطيني هيك كولوراسيون روز فيولاسي بين الروز والفيولي. اذا استعملت غير نوع كولوراسيون فلوريسون مثلا مثل الدابي لكو بيبينوا بلو، مثل الموتاد دو كيناكرين عم بيبينوا فير. اوكي برجع بعد ما اعمل لهم ايتالمون كولوراسيون حاعملهم فوتوغرافي صورهم، حاعمل كونتاج، حاستعمل تقريبا 15 سيلول لاتاكد من الكاريوتيب اللي عندي لانه نحن بالعاده بنعمل كاريوتيب يا شباب لنشوف اذا عندنا انومالي. اوكي بعدين بنعمل كلاسمون دي كروموزوم مثل ما شايفين قدامكم. هون عم نشوف كاريوتيب لهيومان لانه في 46 كروموزوم ومع هلا بنرجع بندرسهم مع بعض. اوكي هيك انا بكون عملت كاريوتيب. كيف بعمل له كلاسمون؟ كريتير دو كلاسمون للكروموزومات. اول شيء بار تاي من الكبير للصغير، دو بلو غران لا بلو بوتي مثل ما شايفين هون قبل صايفين من الكبير للصغير. اوكي وفي عنا الاندكس سنتروميريك يعني البوزيسيون دو سنترومير. نتذكر نحن دارسين 3 انواع كروموزومات. عنا الميتاسنتريك البرا كور بضل بقد البرا لونج، عنا سوب ميتاسنتريك عندي برا كور اقصر بكتير من البرا لونج كو، وعندي الاكروسنتريك البرا كور كازي انكزيستون يعني تقريبا ما عندي برا كور. اوكي لكن الميتاسنتريك قد بعض، سوب ميتاسنتريك عندي براكور وعندي برا لونج، اكروسنتريك تقريبا البراكور منه موجود، واخر شيء البوند كروموزوميك. لكن التاي البوزيسيون للسنترومير والبوندات هني بيساعدوني اعمل الكلاسمون للكروموزوم. عم بتشوفوا قدامكم كروموزوم ميتافازيك بس ا ديفيرون ريزوليوشن. اوكي مرة ابلوير عم نشوف الفارياسيون للبوندات، شفتوا هون كيف مبينين كتير منيح. اوكي بنشوف بالفيديو الثاني بنكفي.